كافا على ابوكم لا بإيران. نسمعها بصوتكم، نسمعها بصوتكم لسبب. انا هاي الموضوع ما قايله ولا راح اقوله، بس وقسما بذات الله ما انا اقراها. انا من وراء هاي القصيده تهددت اكثر من مره، واكثر من مره حطوا لي رصاصه وضرب بالباب. اريدكم ترددوها وياي لسبب واحد، حتى انقلهم. لا مس برخصتك، حتى انقلهم اذا ما استفى صمت فوق الشعب كامل راح يقلكم كافا على ابوكم لا بإيران. الشعب كامل راح يظل ينتبه لهاي القاع بصوت واحد، كافا على ابوكم، كافا على ابوكم، كاف الدم بعد ما يضم الانثام. الشجر وصدور نتفصل توابيت حتى لا غناك براح تينام. النزع الحلقة واللبسة تشفل ليش على يوم الكل ساند في الاحلام. اذا ظلينا هيك تشمس للنوب علمنا يصير بس قبور ويتام. كافا على ابوكم لا بإيران، لا تقل لي هواش.